ابو المنيوكين. يلا فرعون ابن الخضراء عنده مايك، المقنع الداري عنده بيك. والله نضرب بين بنات الغوط العيون المقنع الداري يا اخو المنيوكين. تعال ولك اخو المنيوكين الزعيم ابو عدي شخصيا، تعال يلا تعال ابن القحبة ابن المفزورة، لا تحش بطيز اختك البندورة وشلح اختك التنورة. لانيك اختك هاي اللي مسمية حسابها سنيورة، لانيك اختك بكام صوت وصورة. راح انيك اختك هاي اللي يسمونها سدورة، اتحش بكس اختك اير يا ابن بلوعة العيورة. يلا لانيك اختك هاي المغرورة، لانيك طيز اختك هاي الغندورة، ولا تعمل لي فيها شادود عند ابوك بابا سنفور واختك سنفورة، وخليها من ضربة الرد المقنع تجيها الدورة.